الحمد لله انا لقيت ولدي، ولدي مشى خرج ليا ما رجعش، واليوم رجع ليا وليدي حبيبي. خرج ليا نهار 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 السبت مع الثلاثه، واليوم رجع حبيبي وانا فرحانه بزاف ملي رجع ليا وليدي كويتي. هذه هي الدنيا وما يجي منها، ما بغيت حتى شي حاجه من هذه الدنيا. الحمد لله ملي رجع ليا ولدي، الحمد لله ملي رجع ليا حبيبي ولقيته ما كنت كنعس، ما كناكل، ما كان ما حتى شي حاجه. هالحاله ديالي كتوري من نهار الثلاث، من نهار السبت حتى الايام الله راه تلفت عليا وليت كنخرج ندخل بالهضره. من نهار السبت مع الثلاثه، من الغدا ديال السبت راه ما كناكل حتى شي حاجه الا شربت الماء ولا شي نص كاس ديال الحليب كيبزوا عليا بزز الجيران. ما كنعش صافي، البنيه مسكينه ما بقاش لاقيه فيها حتى الحليب ما ترضع. ولي كترضع جات عندي واحد المراه غير تشوفنا وشدات رضعت البنيه مسكينه، سقطت لي على البزوله ديالها رضعت الله يجازيها بالخير. ما بقاش حد كاع القدره باش غنهضر ولا غنغوت، حيت كلشي الطاقه ديالي خرجت كلشي. ولكن الحمد لله ملي جا لي ولدي كنشكر كلشي اللي ساندوني، المغاربه لا اللي هنا لا اللي برا، لا جيراني لا حبابي لا خوتي لا صحابهم، كل واحد كل واحد كل واحد كنشكره. كنشكر السلطه هي مسكينه دارت معنا الواجب ديالها، وقفوا معايا قلبوا معايا على ولدي. والله يرحم الوالدين، ولا اله الا الله محمد رسول الله. ولدي انا حنت في الاول ماشي خرج، راه مشى للسويع ما تخلعش على هذيك الساعه. انا تمشي للسويع ما لقيتوش عاد تخلعت. اما ولدي من ثلاثه لسته ما كانش مخلوعه، من وصلت السته ونص بدا يدخلني الشك. مني مشيت مع السبعه عاد السويع قال لي راه ما درتش لي السويع، تما انا فين دخلني الشك، تما انا فين دخلني الشك على حبيبي ولدي. صافي ملي ما لقيتوش بقيت كنقلب، ومشيت علمت السلطه وداروا مساك الواجب ديالهم الله يجازيهم بالخير. الحمد لله ولا اله الا الله. ودابا انا فرحانه، دابا انا فرحانه كلشي. الناس كنشكرهم، المغاربه حباب، المغاربه حباب، المغرب باقي فيها الايمان، المغرب المغاربه فيهم الايمان، المغاربه حباب، المغاربه حباب. حيتاش المغاربه اللي هنا اللي برا، ما كاينش اللي ما سولش عليا، وما كاينش اللي ما عيطش ليا، وما كاينش اللي ما بغانيش. الله يرحم ليهم الوالدين، والله يجازيهم بالخير، والله يخلي لهم وليداتهم ويحفظهم ليهم ويكتب عليهم مكاتب الخير. هادشي اللي كنطلب ليهم، والله يجازيهم، والله يجازيهم، الله يجازيهم. شطنتهم ولكن الحمد لله، الحمد لله هما دابا فرحوا معايا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، حيت هذاك الشيء نابر من القلب. حيت انا واحد المراه درويشه، يعني ما كاينش ماشي شي امراه على قد يعني باغا غانعيش. ولادي كنتمنى فيهم شلة ديال الحوايج، كنتمنى فيهم شلة ديال الحوايج. يعني امراه ما فيها ظلم، ما فيها تعدو، امراه طيبه. على الجيران واقفين معايا، علاش هاد الناس دايرين عليا هكا حكاك؟ لا، حيت كلشي كيشكرني، حيت عندي الخلق، كنتعامل مع الناس مزيان، والحمد لله والشكر لله. الحمد لله حمدت الله. ها الحمد لله. وفي السخانه مع عارف تدري ما تذكر دوج دابا الحمد لله، ياكل دابا شويه راه ما واكلش، نعطيه دو ليبران يشربها. الحمد لله والشكر لله. انا فرحانه ملي رجع ليا ولدي، ملي رجع ليا ولدي بخير وعلى خير هذيك الدنيا. ولدي انا كنت كنقول ما غيرجعش ليا، وغنبقى انا كي دوك المهاوشات كيدور في الزناقي، انا داري راه ما كنتش كندخل ليها، كنكون في الخلا، في الخلا هذيك خارجه برا حدا الجوامع وداك الشيء كندور. والحمد لله، وما كنعش الليل، راه ما كنعش النعاس. انا دابا ما بقيتش غادي نهضر صافي. غادي السوايع ياك صافي. فاش كنت قربت للسوايع شفت شحال في الساعه شحال الكونيكسيو ياك صافي. وصلني ميساج السوايع ما كاينينش صافي. بات من واحد الهابطه تما ديزا على واحد الجرده، وكاين حدا واحد الفرماسيان كدور بحال ما هكاك. تلقيت مع واحد الشفاره ياك داو لي التليفون صافي. من تما شديت الطاكسي، الطاكسي هبطني لتحت مدينة تما ياك صافي. وبقيت كندور تما شويه، دخلت تما لواحد القهوه، قهوه بتفا يومين وقهوه اخرى بتفانها صافي. فاش كنجي صافي شديت الطاكسي بيدو صافي، وشحطني في عين الشوق صافي. من عين الشوق شديت الطاكسي عاوتاني وحطني حدا الفرماسي. لا لا تنساوش تزورونا على الصفحه الرسميه ديال لاله مولاتي، وتضغطوا على سبسكرايب باش توصلوا بكل جديد.